يا دكتور خالد، كيف احوالك؟ الله يكرمك يا اخي، كيف احوالك؟ الله يسلمك. آي الشباب ديل كلهم السلام كلمتهم عليكم. يعني بكره ان السلام شاء الله عليكم. بيكون السلام عليكم يا شخص. عليكم السلام، مرحب. موبايلك ده نوكيا ولا موبيتل؟ ها؟ الداهي شاله في يدك ده نوكيا ولا موبيتل؟ كيف يعني نوكيا ولا موبيتل دي؟ افهمها كيف يعني؟ يعني انا اشرح لك هاي المعنى، انت من النوكيا ده شرح. لا، انا من الشقيراب ما من النوكيا. لو سمحت بتكلم في يعني تليفون. تليفونك ده ما من النواكي؟ لا، من النواكي. لو سمحت انا بتكلم في تليفون، في زول معي في الخط. متلفن؟ ها؟ متلفن؟ لا، بيتهوفن. لو سمحت بتكلم مع زول في التليفون، لو سمحت احترم المكالمة دي. يا دكتور معلش يا اخي، في زول بس كده يعني قطع المكالمة. آي الشباب دول انا السلام كنت امبارح عليكم، كلمتهم. السلام عليكم. وعليكم السلام، عليكم السلام، مرحب. الشريعة اللي شنو؟ ها؟ الشريعة اللي في بطن شنو؟ بيتكلم بهذه شريعة. شريعة شنو يا اخوي؟ الشريعة جوا القاعدة. يا اخوي ده ما عنده اي شريعة، التليفون ده يهودي ما عنده اي شريعة. يا اخي مالك يا اخي، بتكلم مع زول في التليفون انا يا اخي، ما اسمها الشريعة يا اخي، اسمها الشريحة، الشريحة. في حلتنا بنقول لها الشريعة. لا انتوا شريعتكم براكم، دي اسمها الشريحة. ده شنو ده يا اخي، جاي من هنا المرض ده يا اخي؟ اي معلش يا دكتور معلش. اها انا النغايم اللي فوق السيارة، النغايم اللي وريني الغنايم الجوا. يا اخوي غنايم شنو يا اخي، ده موبايل ولا احد يا غنايم شنو يا اخي؟ يا اخي انا بتكلم مع زول في التليفون يا اخي. ما سألتك صح؟ تسالني منو انت يا اخي؟ الغنايم فوق شنو؟ غنايم شنو يا اخي؟ شغل لي غنايم سيرة. يا اخوي ده اسمها النغمات ما اسمها الغنايم يا اخي، النغمات. مالك انت زول مرض كده يا اخي؟ في الحلة بنقول لها النغايم. لا يا اخوي دي ما النغايم، اسمها النغمات يا اخي. بطل العواره دي يا اخي. العوارة تشققك حتت. شنو ده يا اخي؟ شنو ده يا اخي؟ زول صغير المرض يا اخي. معلش يا دكتور، لا بس واحد كده يعني في الشارع ما بعرفه يعني زول. اعمل لي سكول له عمي العطا، بس فرد سؤال، اعمل لي سكول له عمي العطا في ساعة قشرة بقفل الكشكة. بقفل شنو؟ قفل الكشكة. الكشكة دي شنو؟ جمع كشك. يا اخوي انت ما معرب، مالك يا اخي؟ يا اخي انا بتكلم مع يا اخي ما تمرضني يا اخي. بس سكول. يا اخي ما عندي رصيد يا اخي. سامح اضرب لي؟ يا اخوانا البشر ده جاي من وين يا اخي؟ يا اخي ما تمرضني عليك الله يا اخي، يا اخي عليك الله احترم نفسك يا اخي، احترم المكالمة يا اخي، في ناس معي في الخط يا اخي، زول ضارب لي يا اخي استغاله يا اخي. بس خلاص فوق صورة نانسي عجرا، افتح الاستديو، بس اخر سؤال، الاستديو نانسي لابسه طويل ولا قصير من ستره؟ نانسي لابسه كيف؟ يا اخوي نانسي من ستره، ستر معي انت يا اخي، ما تمرضني يا اخي، نانسي عجرم وكلام فارغ يا اخي، التليفونات دي ما عملنا الكلام الفارغ ده يا اخي، نانسي عجرم والكلام الفارغ اللي بيصوفوه ده يا اخي، عملنا المكالمات والرسائل الخاصة يا اخي. انت خط ولا كرت التليفون؟ يا اخي انا ما خط، انا بشاكك بالحله، انا بتاع ركشه، مالك ومالي يا اخي؟ بطاريتك بتقضيك كم؟ ما عندي بطارية، جاري سلك من الادارة لموبايلي طوالي، ما عندي اي بطارية، يا اخي مالك يا اخي؟ افتح الاوضاع. ما عندي وضع يا اخي. شغل لي رنين. ما بشغل اي رنين. انت موبايل تيز عندك بلوتوث؟ ما يا منو؟ موبايل تيز. موبايل تيز انت ده؟ موبايل تيز انت ده؟ مريض. شغل لي الله. مرض يا اخي، ما تمرضني، انا بتكلم مع زول في التليفون. شغل لي الله يرى الله يرى الله يرى الله يرى يقوم لك في راسك ده. مالك انت يا اخي ما تمرضني يا اخي. يا دكتور خالد اسمعني يا اخي، التليفون ده انا حديني زول مرض في الشارع، بدي لك كله بضرب لك من رقم جديد. اي ماشي السوداني عديل يا اخي. شكرا لك، شكرا لك يا دكتور. معلش هاك يا اخي، شيل التليفون، كرهتني الموبايلات. شوف التكنولوجيا جوا شنو. الله يعزاك ويا يومك زول صغير مرض. الاخو مالك؟ الشاحن وين؟